براسه، والى وطني الواحد الاوحد الذي تخطى الصعاب ولا زال يتخطى. لو نفرض قنعنا نقسم القاع، لو نفرض قنعنا نقسم القاع 6 أجزاء، 5، نفرض 2، بما أن الحسين الكل الأطياف، يعني شلون هم من قسم الحسين؟ لو نفرض قنعنا نقسم القاع 6 أجزاء، 5، نفرض 2، بما أن الحسين الكل الأطياف، يعني شلون هم من قسم الحسين؟ ويا حلق الطائفية تكتر بعيد، خلص زادنا وشلنا المواعين، اشتظن وحسين صاير للوطن سور، إلك خبزة بوطن ناطور الحسين، ومدام بهالوطن موجود الحسين، إذن عباس عدنا وعدنا جفين، ومو بغداد زينب عدنا بغداد زينب، واللي يحيطنها الصواوين، إذا ينمس خدرها نزعزع الكون، على حبها نفوق عابس بالسوادين. ولأن واحد وطننا تحزده الأوطان، الواحد ما تقسمه ويطلع 2، واحد بس تشوفه بساعة العوز خبز يتشظى بحلوق المساكين. ابن الأعظمية تضيع ساعات تسأل الكاظمية وين ما وين، وإذا بربيل صخرة انكسرت بفاس نقص جف الكسرها يهوس الطين. وياهل قال لك عندنا اختلافات، الهمسة وبذانك لا يكذبون، دعاين للخريطة وانتبه زين، كل المعضلات براسك تهون. ترى دجلة وفرات عيون عباس، ومن أقصى الشمال، ترى دجلة وفرات عيون عباس، ومن أقصى الشمال تصب العيون، تشرب ابن الرمادي وابن تكريت، وتشوف الشيعة آخر من يشربون. سمعت البصرة ياهل قال لك عندنا اختلافات، الهمسة وبذانك لا يكذبون، دعاين للخريطة وانتبه زين، كل المعضلات براسك تهون. ترى دجلة وفرات عيون عباس، ومن أقصى الشمال تصب العيون، تشرب ابن الرمادي وابن تكريت، وتشوف الشيعة آخر من يشربون. سمعت البصرة قالت شيعة عباس منا السنة تشرب قبلي شلون، ولا عباس قال انتم معازيب بدينا الغرب وعليكم نمون. وأمس أمس هذا الأمس ما صار له هواي، أخذ هذا المثل بالعقل قيسه، لو ما كان جامع قبر الحسين للسنة وحسينية وكنيسة، مو أنا وعمر نلطم على الراس لحسين ويدق زنجيل عيسى. وأمس أمس هذا الأمس ما صار له هواي، أخذ هذا المثل بالعقل قيسه، لو ما كان جامع قبر الحسين للسنة وحسينية وكنيسة، مو أنا وعمر نلطم على الراس لحسين ويدق زنجيل عيسى. وأمس هذا الأمس ما صار له هواي، عثمان العبيدة مهب حياته، مو لحظة خجل واستحى من الناس، الفاعل غيرته مو مستحاته، كظ لسان دجلة وجره للقاع لحد ما زوعه وطلع خواته، دجلة زاحم. أمس هذا الأمس ما صار له هواي، عثمان العبيدة مهب حياته، مو لحظة خجل واستحى من الناس، الفاعل غيرته مو مستحاته، كظ لسان دجلة وجره للقاع لحد ما زوعه وطلع خواته، دجلة زاحل مو كان شبعان، لقى عثمان واقف له بلهاته. والنعمان دجلة زاحل مو كان شبعان، لقى عثمان واقف له بلهاته، والنعمان كبر فزع الناس لأن كان انهذن مخدراته. وعلى جرف النهر هوس النعمان شايل بيرغه وتفتل عباته، وانت احكم بعد نتفرق شلون اذا عندنا شعب هذا صفاته. وطن نفدي لك الالاف واحاد، وطن باشط كنصل السيف واحاد، وطن تبقى وطن يا وطن واحد، وبيك الوان ناسك مزهريه. والسلام عليكم.